السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غندير واحد الجولة في واحد المحل ديال بيع مواد التنظيف، وغادي نشتري بعض المواد ونشارك معكم المشتريات ديالي ونشوفوا المواد اللي مزيانه واللي ما مزياناش والاثمنه ديالها. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك، بغيت شي produit ديال اللي كينغسلو به الزرابي، عندك شي حاجة مزيانه؟ هذا ديال غسل الزرابي مزيان؟ مزيان، هذا produit جيد. كنخلطوه مع الماء هذا ولا كيفاش؟ ضروري كديري وكتغسلي بحال الصبين. هذا تصبني كينقي مزيان. شحال الثمن ديالو هذا؟ هذا 15 درهم. مزيان، هذا فيه لتر واحد، مزيان، واخا صافي. وهذا وبغيت بالنسبة لهذا الغسيل المرحاض. المرحاض شي حاجة كاين هذا اليكس ديال الصبليون. هذا هو اللي مزيان. هذا كيخلي الريحة. كيخلي الريحة وكيحيد، كينقي الطواليط مزيان. كاين هذا الثمن ديالو رمزي كيدير 15 درهم. وكاين هذا تا هو ديال هاد باطو بطا، هذا تا هو مزيان، هذا تا هو ديال الاسبان، هذا كيدير 25 درهم. صافي. وكاين ديال المغرب، كاين هاد هاربيك، وكاين هاد جودي، وكاين هاد اتشي. هادو كاملين ديال الطواليط. الطواليطات والمرحاض. نعم. بالنسبة لغسيل الملابس اللي خاصين ب la machine à laver او غسالات، كلشي مسحوق اللي الغسالة اوتوماتيك. شي حاجة كاين هاد Vanish. فين هو؟ كاين هاد Vanish. شنو هذا؟ شنو كيديروا به يا امي؟ شنو كيديروا به؟ هذا شحال الثمن ديالو؟ هذا كيدير 110 دراهم. شحال فيه ديال؟ فيه 67 تصبينه، فيه 4 يطرو، فيه 4 67 تصبينه، مزيان. فيه 4 يطرونس. انا كنت خديت عندك ديك المرة اريال. اريال حتى هو مزيان. هي هو بالنسبة للكف. الكف هذا احسن ما كاين هو هذا الكف. ولكن هذا ديال اوتوماتيك ولا غير اوتوماتيك؟ هذا اوتوماتيك كيخلي الريحة وكيخرج اللوان زوينين وكيدير كلشي. هذا 5 في 1. هذا ما عمرني شربته في الصراحة. كيدير 140 درهم. 140 درهم 5 يطرو. مزيان. بغيت شي ديال الطبايع واللوان. هذا Vanish، هذا خديته كنصحكم به، كيحيد الطبايع كتخلي حتى اللوان، كتخلي اللوان يعني داكشي اللي كاين. هذا شحال الثمن ديالو؟ هذا تا هو ديال اللوان، كتلوحي حداه بحال الورقة. هذا كيدير 20 درهم، و Vanish كيدير 25 درهم. هذا كتلوحي ورقة الا كانوا اللوان مخلطين باش ما يلصقش لون في لون، باش ما يتلقوش اللوان في بعضياتهم. ما يتلقوش اللوان في بعضياتهم فعلا. انا كنستعمل هاد Vanish هذا تا هو كنصحكم به اخواتي. ما كي يعني كديري اللوان مع بعضياتهم ما كيتلقوش. وكاين هذا ديال الروايح الا بغيتي الروايح، حوايج الروايح زوينين. كاين هاد Fleur اسبان، وكاين هاد Fleur هذا ديال vanille، وكاين هاد ميموسين. هادو اللوينات، هذاك صار تا هو هادو الدراري الصغار فيهم حساسية ولا شي حاجة. كاين داك دوسي، وكاين حتى هاد لاكاطو تا هو ديال اللوان. نعم. بالنسبة لجافيل انا هذا هو اللي كنستعمل. هذا لاكاطو ديال الاسبان. هذا شي حاجة مزيانه، 5 يطرو كيدير 25 درهم، ثمن اقتصادي. انا مجربه في الصراحة، هذا مزيان. وثاني كروه حتى هو هذا كاين فلاش هذا ديال المغرب، حتى هو شي حاجة مزيانه اقتصادي، في نفس الوقت كيخلي الريحة. زوين، فيه ديال الخزامه وفيه ديال الحامض. 25 درهم 5 يطرو. دابا غادي ندوز للمشتريات ديالي الخاصة ديال التنظيف. ايضا كناخذ الشامبو، انا كنستعمل مؤخرا استعملت هاد Pantene، الصراحة زوين بزاف حتى هو مزيان. الثمن ديالو شحال داير؟ 32 درهم. 32 درهم. بالنسبة حتى لهاد Le Petit Marseillais حتى هو كنت مجرباه، زوين الصراحة مزيان. المهم هادو هما المواد اللي كاينه. وحتى TRESemmé حتى هو زوين، مجرباه انا هذا في الاحمر، كنصحكم به. ايوا هادشي اللي كاين. وبالنسبة للاطفال كنستعمل انا جونسون، هو اللي كنستعمل الاطفال ديالي. وكاين حتى Ultra Doux pour les bébés، حتى هو مزيانين، ولكن انا مجربه غير جونسون هو اللي كنستعمل. و les déodorants ها هما تا هما هاد. كاينه نارطا، كاينه اوشوايا، كاينه سانيكس، ريكسونا، دوف، نيفيا. المهم هادو هما les déodorants راه اللي تكونوا بغى شي حاجة عارفين. naturelle راه اوشوايا naturelle كدير 30 درهم. صافي. و les lingettes pour les bébés ولا هذا كنستعمل ديال يوجي ولا حتى جونسون بيبي، تا هما كنستعملهم بعض المرات. هادو هما اللي كنستعمل. كاين هاد ال produit تا هو خاص بتنظيف الخشب، كنصحكم به، تا هو مزيان بصراحه. شحال الثمن ديالو السي؟ 35 درهما. مزيان. ديال الصبليون شي حاجة قبطله. هو باش يشوفوا الناس la marque شنو اجرول. اكيغول. اجرول. هذا تا هو نفس la marque، ولكن هذا خاص بتنظيف، نظفوا به بوطاغاز ديالنا. بصراحة هذا مجربه وكنظف به انا حتى الاواني ديال l'inox، كيلمعهم مزيان كلشي. متعدد الاختصاصات. كما كتشوفوا. شحال الثمن ديال هذا؟ هذاك بحال حتى هو 35 درهم. 35 درهم. الصابون كما كتعرفوا هذا ديال الريحة اللي بغى يستعملو. انا في الصراحة كنستعمل دوف، هو هذا دوف ولا الطاوس اللي كنستعمل فقط، حتى فاق مزيانه. هادشي اللي كاين. وهاد les colognes حتى هما انا بصراحة كناخذ فا كنستعملها، كنعطر بها الفراش ديالي. تنوريكم الطريقة في شي فيديو ان شاء الله، كتعطي ريحه زوينة. وحتى هاد les marques هما اللي بقاو عنده. بان ليا غادي ناخذ، حيت تسالات ليا، فغادي ناخذ هادي. شحال دايرين هادو الاثمان؟ هادي 35 درهم، وهادو كلهم نفس الثمن. هينو دو برافي 32، دينينيس 35. وهاد المواد هادو تا هما الطين الاحمر، حتى هذا غادي ناخذ داير 12 درهم. وكاين هاد الفازلين والصابون البلدي هذا بالكبريت والورد. وهاد الزيوت كناخذ انا زيت اركان هو اللي كنستعمل طبيعي للوجه. كنتمنى تكونوا خديتوا فكرة عن بعض المنتوجات ويكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. مرحبا بكل تساؤلاتكم وتعليقاتكم، وما تنساوش ديروا j'aime الفيديو الى عجبكم وتبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء وتشتركوا في القناة باش توصلوا بالجديد. وكنشكركم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.